اسف يا شباب، طبعا كنت مريض بالفيديو، اذا لقيت بعض اللخبطة مشيلي. مع السلامة. Didn't even get to cross. الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم عبد الله جي من قناة عراق ماكس. اليوم يا اصدقاء جايبكم فيديو حلو عن ماينكرافت، واليوم راح نفجر جبل كامل. hello باك، hello حمزة. هلا حبيبي، كيف شلونك؟ الحمد لله. شلونك سيد عبد الله؟ هلا هلا. سلم علي. هلا هلا. سلم علي. شلونك؟ احوالك؟ ساعتك؟ شو راح نسوي اليوم؟ راح نفجر ام الجبل. يلا راح من ذيك الجهة، من ذيك الجهة. عبد الله، هاي هاي بابا، راح مو فوق، راح اسوي، ماشي؟ لا لسه فوق، عوفه بس هيك جوا، بس جوا. طبعا يا اصدقاء هذا حبينا الفيديو نشوفكم اياه. راح نفجر ام الجبل. طبعا هذا الجبل قلنا فجر روجنا وجنا من يمنا، قلنا هذا ما يفيدنا. طبعا صراحة حطينا اكثر من 1000 stack. يا شيخ. شوف شوف شوف، يلا جاهز؟ لا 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 لا، دقيقة، خلينا نسد الفراغات. انا بروح خلينا نجيب جداحات. دقيقة، انا خلينا نجيب جداحات. طبعا يا حمزة صاحبي عنده قناة باليوتيوب، اما ينزل بها العاب، ينزل فلوقات، احط لكم رابط قناته جوا بالوصف. شعلت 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 شعلت. ايش؟ لا لا لا، يلا استانس حتى عليه. طبعا يا اصدقاء اتمنى ان تشتركوا بالقناة. طبعا احنا يلا، بدأنا عشاء على مثل عبد جاهز؟ الله. جاهز؟ دقيقة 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 بس عبد الله، بس هذا ما هو شكلي. هاي okay. هلا. بنية. هلا. هذا بنية. اسمك اليكس مو؟ اليكس. اليكس. يلا جاهز؟ عبد الله. جاهز؟ عليكم. شوف الجبل، شوف الجبل، شوف صار لازم. وقفت اللعبة. اف اف. يا شيخ. العالم كله راح. ما شاء وقفت اللعبة. ما شاء ايش هذا؟ وقفت اللعبة. وقفت اللعبة. اكو شيء صار خطير. طبعا صار. العالم ملقلق، صار ملقلق. ايه هسه تحرك نفسه. ملقلق العالم. شنو هاي؟ ما وقت يكمل. اوف اوف اوف، شوف النقر صارت بالقاع. يا شيخ. شوف النقر. يا وطا. شوف النقر. هذا كله نقر. اوف، شوف هذا كيف انحفر، كيف ما كيف. هاي. هذا بس لو هاي لعيونكم، لعيون مشتركيني. شوفوا يا شباب. عبد الله جايك. شباب طبعا اتمنى ان تشتركوا بقناتي. طبعا احنا بلشنا جديد. طبعا انت ايش جاي تسوي؟ ها؟ جاي تسوي؟ والله جاي بديت نشوف TNT. وينه؟ هذا طبعا هذا الجبل والله مثل راح يفرقع. قبل ما شايفيه وينه؟ oh shit. طبعا شفتوه انتو اول وهسه شفتوه شلون صار. انا راح نحط لكم صورة قبل وبعد. wow يا شيخ. يلا وهنا يا اصدقاء وصلنا نهاية الفيديو. ارجو استمتعت بالفيديو. اذا استمتعت بالفيديو لا تنسوني بال like والاشتراك بقناتي، طبعاً شوفوا والاشتراك قصري. بقناة، والاشتراك بقناة حمزة صاحبي. طبعا هذا القصر انا بنيته. وشوفوا من الفندق مالتي. ذاك فندق حمزة، فندق حمزة نجمة ونص على البحر، وهناك مسبح. بابا باع باع. ها، شباب بعد باع باع باع. حاب تضيف شيء؟ ايه بس باع. بابو السبعة خالو. حطي انت بش اسمه؟ انت والله حطيت. انتهى الفيديو. يلا مع السلامة. Subscribe.